اخواننا اخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وعليه وبركاته. معكم اوموبيلي تازي في واحد العرض جديد في مدينة حد السوالم. بسم الله وتوكلنا على الله. عرض جديد ديال الشقة اللي كتواجد في الطابق الثاني في ال deuxième étage. بسم الله وتوكلنا على الله. هاد الشقة جات شوكيه في الطابق الثاني. هذا هو الحمام الرئيسي تبارك الله اللي جا مجلج ال face ديالو، كاين ال sanitaire، داكشي ممتاز. هنا عندنا ال séjour، هذا هو ال séjour ديال هاد الشقة تبارك الله، الله يسخر. الشقة جات شوكيه، كتواجد بثلاثة ديال البيوت، الصالون، جوج ديال الحمامات، جوج ديال les placards، جوج ديال les bancs. هذا هو عندنا الصالون اللي غندخلوا له ان شاء الله. هذا هو الصالون اللي جا متسع تبارك الله تبارك الله، الله يسخر. كاين les spots، الصباغه ديال الخيال. بالنسبة للقبص كل حاجة والزواقه ديالها تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا في هذا الخير. كاين البيبان ديال العود تبارك الله، داكشي ممتاز. هنايا بسم الله توكلنا على الله كندخلوا لبيت النعاس. هو هذا بيت النعاس، هو هذا بالحمام ديالو. هذا هو الحمام ديال بيت النعاس. وعندنا هنا البلاكار وفيه balcon. ال balcon هو هذا ديال بيت النعاس. الشقة جات شوكيه مشمشه تبارك الله، قريبه للمرافق العمومية. هنا كنمشيو مباشرة للبيت الثاني. la chambre الثاني هو هذا تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا، فيه balcon. ال balcon ديالو هو هذا. هذا هو ال chambre الثاني، فيه بلاكار. بلاكارات 90 finition ممتازة. هنا عندنا la chambre الثالث. la chambre الثالثة هو هذا تبارك الله، finition غزال. هنا عندنا la cuisine. La cuisine اللي غندخلوا ليها هي هذه، مخدومة بال GR تبارك الله، وجات متسعه، فيها balcon داير ب la cuisine كلها. البانكو اللي جا داير بالكوزينه من جهة الغرب ومن جهة الشرق. هذا هو البالكو اللي جا داير بالكويزينه وخرج حتى للجهة الاخرى. La cuisine مخدومة بال GR، الالومنيوم، شي حاجة qualité زوينة تبارك الله. البيبان ديال العود. الشقة جات شوكيه، كتواجد بثلاثة ديال البيوت، الصالون، كويزينه équipée، جوج حمامات، جوج ديال les balcons. جات في centre ديال مدينة حد السوالم. المساحة اللي كتبقى في هاد الشقة هو 117 متر مربع. الوريقات ديالها موجودين، ال titre ديالها كله موجود. اخواننا اخواتي اللي شاف الفيديو ديال هاد الشقة بغى يتواصل معنا نعطوه المعلومات ديالها كيف ما هي. اللهم يسر للجميع. السلام عليكم ورحمة الله.